بداية يوم جميل. نجوم، ثلج. اليوم عنا ski الساعة 1:30، بدنا نساستم ال system. صباح الخير peace. لا صباح الخير. والله حياتنا خير صح؟ لا والله كل الاوتيل يعني كلهم 200 واحد ولا 10. المهم نرجع لموضوعنا. اليوم رايحين نعمل ski، هاي ثاني مرة تكون. أول مرة كانت كثير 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 صعبة، يعني تعبنا تقريبا 5-6 ساعات. من ال5-6 ساعات هدول 4 ساعات بس وأنا بوقع ما استمتعت. فالتحدي اليوم راح يكون انه اتعلم ال ski لمدة اسبوع ان شاء الله. والاجواء اليوم كانت بصراحة خرافية. يا حبيبي أكلنا تفاحة. وهي هي السلسلة، طبعا كثير طويلة لفوق. هسه بس نفوت نورجيكم شو ال system جوا. زحلقنا. دي مرات تزحلق. وال هون ال system، هون رهف، هون الدي الحب، العدة، العدة الخيمة، الشوزات العاطلة، اشي اصفر، system. طيب اخواني، هاي الرياضة سموها هون بالسويد skidor اسمها. كل واحد بيحكي بدنا نعمل åka skidor، والجبل بسموه backe. تمام؟ ف بدنا نعمل åka skidor بال backe، على ال backe. ال system وال system قاعدين. بخصوص البوت، بيعملوا له عيار ومش عيار وبحطوه على الوزن يعني والله لها system معين. وقفت ال backe آية system. ايوه هاي يا جماعة، احنا عم نمشي، شايفين ال system؟ يلا دي هون لفة. هلا لازم نستخدم دول. طبعا هذا يعني يمكن بيجي في عمره 6 سنين، تمام؟ اصغر مني. المهم هاي التلفريك اللي هون، هون بيعملوا هيك قعدات بسموها fika هون، بيقعدوا بيعملوا هيك بيشربوا زي hot chocolate. هاي آية وديما محمد وشكري، السلام عليكم. هاي الأجواء المسوية. هسه بورجيكم كيف نطلع على البيتزا. يا محمد. system وال system. يلا ديما. هاي آية. شكري، السلام عليكم. حمودشي، حمودة الدي. عليكم. وعليكم السلام، وعليكم ال bye. يلا، واحد، اثنين. كانت يعني بصراحة نص نص. هاي بك جديدة، كانت كثير صعبة لأنه كبيرة وطويلة بتخوف. فأول مرة لعبناها بطلنا، بدنا نلعب، بدنا نروح، بس قلت لها، بس قلت إنه لا، نقدر نسويها. الحمد لله سويناها يعني. هنا تعلمنا شوي بس وقعنا كثير. يلا ديما، ايوه ايوه ايوه، هذا الحكي الصح. ايوه يلا حلو، ايوه ايوه. يا الله. لا، خلصنا كل شيء اليوم. يعني كانت الاجواء baby. طلعنا باقل الخسائر. انبسطت انبسطت.